عندي اللبن، عندي لتر ديال اللبن. غادي ناخذ الكأس ديال الخلاط الكهربائي وغادي ندير فيه اللبن وغادي نضيف له هذاك الفريز. نتوما كديروا الكمية اللي بغيتو. وغادي نضيف داك الياغورت ديال بنكهه الفريز. وعندي حتى سنيده، غادي نضيف واحد 4 المعالق ديال السنيده. المهم السنيده كتبقى على حسب الذوق ديالكم، كل واحد يدير على حسب الذوق. انا غادي ندير غير 4 ديال المعالق كبار. وغادي نطحن الخليط ديالي، غادي نطحن هذا العصير حتى غادي نطحنو مزيان. ومن بعد غادي نرجع لكم باش نوريكم كيف جا. كيجي البنات رائع، كيجي غزال، كيجي خاتر. وداك المذاق ديال اللبن كيتواتى بزاف مع المذاق ديال التوت. نتمنى تجربوه.